مشاهدينا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إلى هذا العدد الجديد من برنامج مع الحدث. مع الحدث نفتح فيها ونعود فيه إلى ملف التربية، ولكن من خلال تخصيصي للحديث حول ما يطلع عليه في الإعلام إصلاح البكالوريا في ظل المشروع القطاعي الذي تحمله الوزيرة نورية بن غطريط، ومن المنتظر أن يقدم للحكومة في نقاط عريضة إذن من خلال ترتيب أو إعادة ترتيب البكالوريا في الجزائر. على كل للحديث أكثر حول هذه النقطة وبالتفصيل معي في الاستوديو السيدة سامية مزايد، وهي مديرة التقويم والاستشراف بوزارة التربية الوطنية. صباح الخير سيدتي وأهلا بك. صباح الخير عليكم وشكرا على الاستضافة. العفو. إذن البداية كما ذكرت ستكون حول إصلاحات البكالوريا، هكذا نطلق عليها في الإعلام. لو نتحدث على المشروع في حد ذاته، هل تم الانتهاء من كل الرتوشات؟ هل تم الانتهاء من كل النقاشات والمشاورات؟ والآن أصبح هذا المشروع ربما حاضر لتقديمه للحكومة. إذن أولا هو أنه أريد أن أؤكد على شيء مهم جدا، هو أنه ليس إصلاح البكالوريا وإنما إعادة تنظيم امتحان البكالوريا. يعني هناك فرق، يعني لما نقوم بإصلاح البكالوريا يعني يتم تغيير جذري حتى على مستوى المحتوى، وإحنا في هذا المشروع اللي نقدمه هو إعادة تنظيم البكالوريا فقط. إذن هذا المشروع يتمثل في أنه نظرا للتقييم اللي قمناه على مستوى هذا التعليق، على مستوى هذا الامتحان، ومن خلال النقاشات التي دارت بين أخصائيين في التربية وكذلك الشريك الاجتماعي، فاتفق الجميع على أنه لابد من تقليص مدة الامتحان، لأن 5 أيام هي مدة طويلة جدا ومدة مرهقة للمترشح. صحيح. وبالتالي يرهق لا يستطيع، يعني يجد صعوبة في مواصلة الامتحان بصفة مريحة وجيدة. وبالتالي فكرنا في تقليص المدة التي كانت 5 أيام وتم تقليصها إلى 3 أيام ونصف، وذلك لهذه المدة اللي نشوفوها يعني ملائمة لهذا الامتحان. إضافة إلى ذلك فكرنا كذلك في أخذ من اعتبار جهد التلميذ، يعني التلميذ أو المترشح يبذل مجهودات جبارة خلال مساره التعلمي في مرحلة التعليم الثانوي، وكثير يعني من التلاميذ يعني يتحصلوا على معدلات جيدة خلال السنوات يعني في المؤسسات التربوية، إلا أنه هناك يعني ربما للإرهاق أو ربما لسبب أو آخر يتحصلوا على معدلات أقل في الامتحان البكالوريا. وبالتالي نريد أن ندخل العلامات اللي تحصلها التلميذ في التقويم المستمر خلال السنتين الدراسيتين الأخيرتين، يعني السنة الثانية ثانوي والسنة الثالثة ثانوي، في هذا الامتحان. وبالتالي يعني هنا نأخذ بعين اعتبار جميع الجهود للتلاميذ، وبالتالي نعطي فرصة للتلميذ لمدة أطول 2 وهو يبذل مجهودات ويحضر لهذا الامتحان ابتداء من سبتمبر ليكون في السنة الثانية ثانوي. وهذا التطبيق يكون بالنسبة للتقويم المستمر إذا يبدأ من 2019 و2020، يعني الموسم القادم بحول الله، بالنسبة لنتائج السنة الثانية ثانوي. وفيما بعد هؤلاء التلاميذ ينتقلون إلى السنة الثالثة في السنة الدراسية 2020 و2021، إذا تؤخذ بعين اعتبار نتائج السنة الثالثة. وفي النهاية يعني في جوان 2021 يتم تنظيم الاختبارات الكتابية للبكالوريا في التنظيم الجديد.
طيب سؤالين، سؤال الأول يتعلق بمدة إجراء الامتحان، سيتم تقليصها من 5 أيام إلى 3 أيام ونصف. نحن نعلم بهذه 5 أيام متعلقة بالشعب العلمية والتقنية بالأساس. الشعب الأدبية أغلبهم يمتحنون أو كلهم يمتحنون في 3 أيام. هل سيتم تقليص أيضا المدة؟ هي المدة هي نفسها لجميع الشعب. هو أنه هناك تقليص في عدد المواد اللي يمتحن فيها في الاختبارات الكتابية، لأن في السنة الثانية والسنة الثالثة ثانوي يؤخذ بعين الاعتبار جميع المواد المدرسة من بداية السنة إلى النهاية. كل المواد المدرسة في السنة الثانية ثانوي والسنة الثالثة ثانوي تؤخذ بعين الاعتبار، يعني العلامات يتحصل عليها التلميذ. وفي الاختبار يعني الكتابي لامتحان البكالوريا يمتحن في بعض المواد، خصوصا مواد التخصص وبعض المواد الإجبارية في ما يخص بعض المواد. أما التقويم المستمر فهو إذن وبالتالي يكون كيف يعني يتم حساب معدل التلميذ أو المترشح في البكالوريا في التنظيم الجديد، هو أنه نأخذ معدل السنوي للسنة الثانية ليتحصل عليه التلميذ للم جميع المواد المدرسة، زائد معدل السنوي اللي يتحصل عليه في السنة الثالثة ثانوي، وهذا نقسمه على 2 يعطينا معدل التقويم المستمر. هذا المعدل التقويم المستمر نضيفوا له معدل اللي تحصل عليه في الامتحانات الكتابية للبكالوريا، لهذا المعدل تاع البكالوريا مضروب في 4. لما نجمع الاثنين يعني التقويم المستمر وهذه النتائج تاع البكالوريا نقسمه على 5 لتعطينا معدل البكالوريا. بمعنى التقويم المستمر سيعتمد على النتائج الدراسية للتلميذ بداية من السنة الثانية ثانوي، وليس على نقطة تقويمية ربما تمنح من طرف الأساتذة المعنيين مثلا في كل مادة. بمعنى أنه نتائجه الخاصة في كل المواد هي التي ستحتسب على أنها تقويم مستمر. نعم، يعني التلميذ يعني يتم تقييم أعمال التلاميذ بصفة عادية وفق يعني امتحانات التنظيمات السرية المفعول. هو أنه التلميذ يعني عنده الفروض، عنده الاختبارات الفصلية، يعني بصفة عادية، يعني ناخذ المعدل الفصل الثاني والفصل الثالث والفصل الأول والفصل الثاني والفصل الثالث، يعني نحسبوا له المعدل السنوي بصفة عادية. يعني ما كاش هناك نقطة أخرى تعطى للتلميذ، وإنما هي نتيجة الأعمال تاعو سواء في السنة الثانية ثانوي أو في السنة الثالثة ثانوي. وبهذه الطريقة التلميذ عنده فرصة طويلة باش ربما ما يعملش مليح في فرض أو في اختبار معين لفصل، عنده وقت باش يتراجع يعني يصحح الأخطاء تاعو ويتحصل على نتائج أحسن، ونضمن بذلك انضباط التلاميذ في المؤسسات التربوية. هو أننا لما يعني التلميذ على باله من الأول باللي عنده يعني يحتسب له نتائج السنة الثانية والسنة الثالثة، يعني يجبر عليه باش يكون في المؤسسة ويزاول الدراسات تاعو بصفة عادية، وحتى الأساتذة تعطي لهم تكون عندهم فرصة باش يضمنوا البرنامج، باش يدرسوا يعني الحجم الساعي الرسمي خلال سواء السنة الثالثة أو السنة الثانية أو السنة الثالثة ثانوي. وبهذه الطريقة يعني نضمن انضباط على مستوى المؤسسات. هو هذا كان سؤالي على كل حال، لأنه الأهداف من خلال هذا التعديل أو إعادة ربما ترتيب امتحان البكالوريا هو أكيد أنه لديه تبعات على المنظومة البيداغوجية للمؤسسات التربوية. بمعنى الآن سنضمن على الأقل أو نحد من تسرب التلاميذ خاصة في السنة الثالثة ثانوي. ونقطة أخرى تتعلق كذلك بالدروس دروس الدعم التي تكون خارج المؤسسات التربوية، التي يبدو أنها باتت وكأنها أقسام موازية للأقسام الرسمية. نعم، بهذه الطريقة يعني التلميذ يكون داخل المؤسسة التربوية
ويتبع يعني دروسه مع الأساتذة تاعو في المؤسسة بصفة عادية، لأن كثير من تلاميذ السنة الثالثة ثانوي كي يدخل الفصل الثالث يعني يغادروا المؤسسات باش يروحوا إلى دروس خصوصية. لكن يعني الهدف من هذا الإجراء يعني هذا التنظيم الجديد ليس يعني منع التلاميذ من ذلك، وإنما هو أننا نعطوله فرصة باش يعني نأخذ بعين الاعتبار الجهد تاعو خلال سنتين، لأن التلميذ يعني بذل مجهودات، ونحنا على مستوى الطاقم التربوي يعني يستطيع أن يعني يقدم البرنامج كله على مستوى المؤسسات التربوية، لأن كل التلاميذ راهم في الفصل الثالث، خاصة في الفصل الثالث سنة ثالثة ثانوي، موجودين على مستوى المؤسسات طيب التربوية. مقترح وزارة التربية متعلق بإعادة تنظيم البكالوريا، هل كل المواد المتعارف عليها في شهادة البكالوريا سيمتحن فيها التلاميذ أم فيه تعديلات فيما يتعلق بالمواد؟ لأنه وقع جدل خاصة فيما يتعلق بمادة التربية الإسلامية وغير ذلك. فيما يخص المواد التي يمتحن فيها يعني المواد يعني الاختبارات الكتابية في النهاية، هي لا يمكن أن تكون جميع المواد، لأن عدد الأيام يعني قلصنا في عدد الأيام، يعني من 5 أيام إلى 3 أيام ونص. هو أن الشيء اللي هو أكيد هو أن جميع المواد المتعلقة بالتخصص يعني يمتحن فيها، إضافة إلى مواد مشتركة كاللغة العربية والعلوم الإسلامية واللغة الأمازيغية والتاريخ. هذه يعني مواد يمتحن فيها كذلك في النهاية، إضافة إلى العلامات اللي تحصل عليها خلال سنتين. أما في خلال التقويم المستمر فكل المواد المدرسة تؤخذ بعين تحتسب في المعدل. فمن كلامك بأنه شهادة امتحان الكتابي لشهادة البكالوريا في مختلف الشعب سيخص مواد التخصص، يعني هناك كل تخصص يعني تختلف، يعني هناك مواد التخصص مثلا في الشعب العلمية، مثلا الشعب العلمية مثلا قد لا يمتحنون مثلا في شهادة البكالوريا مثلا في مادة مثلا التربية الإسلامية مثلا، لا أو لا اللغة العربية واللغة الأمازيغية والعلوم الإسلامية والتاريخ يمتحن فيها كل التلاميذ مهما كانت الشعبة. جيد، يعني هكذا حتى نوضح مهما كانت الشعبة، لأنها هي مواد الهوية، مواد الهوية، ويعني مواد يعني مشتركة لجميع الشعب. أما يعني يعني وعنده إضافة إلى شعب تخصص اللي فيها معاملات أكبر من المعاملات الموجودة في الخاصة بالمواد الأخرى. طيب بالحديث عن المعاملات، هل فيه تعديل فيما يتعلق بمعاملات بعض المواد في شهادة البكالوريا؟ لا، ليس هناك تغيير لا في محتوى الاختبارات ولا في المعاملات أو التوقيت. يعني هذا ما فيش، بمعنى نفس النماذج السابقة إلى يومنا هذا نفس النماذج. ويعني الشيء اللي هو اللي يتغير هو في أن المدة وكيفية احتساب المعدل بإدراج التقويم المستمر الذي يعبر عن جهود التلاميذ خلال السنتين. نعم. هذا بالنسبة للأساتذة أو التلاميذ النظاميين. بالنسبة الآن للأحرار، لأنه الإشكال قد يطرح في نقطة التقويم، كيف سيتم التعامل مع المترشحين الأحرار؟ فيما يخص يعني المترشحين الأحرار، هو أنه أولا حيكون المترشح متمدرس عن بعد. يعني عندنا فئتين من التلاميذ الآن، يعني في النظام الحالي لدينا تلاميذ المتمدرسين في المؤسسات التربوية، وتلاميذ يعني المترشحين الأحرار اللي فوتوا يعني الامتحان البكالوريا. يعني هاد المترشحين اللي ما همش في المؤسسات التربوية يصبحوا متمدرسين، لكن ليس في مؤسسات تربوية، وإنما عن طريق عن البعد. يعني يسجلوا نفسهم في الديوان الوطني للتعليم والتكوين عن بعد، وعندهم يؤخذ بعين اعتبار تقويمهم في السنة الثالثة ثانوي فقط، سنة ثالثة ثانوي. هذه الطريقة تسمح لهم باش كي يكونوا مسجلين في هذا الديوان
هناك متابعة من طرف الأساتذة، حتى يعني هذا المترشح لما يسجل نفسه البكالوريا ما حش يعني يحضر نفسه للامتحان يعني لوحده، يعني هناك مساعدة من طرف أساتذة الديوان خلال كل السنة، هناك تقييمات إلى غير ذلك، وبالتالي تحتسب لهم النتائج يتحصل عليها من خلال يعني سنة ثالثة ثانوي، ويعني يمتحن في الاختبارات الكتابية. بمعنى الآن على المترشح الحر لشهادة البكالوريا في الجزائر إجبارية أنه يدرس عن بعد سنة ثالثة من أجل تحصيل معدل التقويم. نعم. الذي سيضاف إلى معدل البكالوريا التي ستكون في 4 أو معاملها يكون 4 معامل. نعم. لأن هذا يعني وش لاحظنا أن المترشح الحر يعني عادة هو يسجل نفسه، لكن يحضر نفسه وحده، معني فقط بأيام الامتحان. هذا ما كان، وبالتالي كثير منهم ما ينجحوش. يعني هي النتائج اللي نتحصلوا عليها هو أن كثير من المترشحين الأحرار ما ينجحوش في امتحان البكالوريا. بهذه الطريقة خلال سنة هناك متابعة من طرف الأساتذة، وبالتالي يعني حتى هو يقدر ينظم نفسه، ينظم حياته خلال هذه السنة بين الدراسة والنشاطات تاعو الخاصة. يعني يقدر ينظم نفسه بكل سهولة، وهذه فرصة تسمح له باش يجدد حتى المعارف تاعو تكون ضمن البرنامج الجديد، وإن شاء الله تكون يعني فرصة لهم. صحيح. باش يقدروا ينجحوا في هذا الامتحان. طيب هل فيه شروط أخرى فيما يتعلق بالمترشحين الأحرار؟ لأنه نعلم بأنه الكثير كذلك من الطلبة الجامعيين الحاملين لشهادات بكالوريا سواء في نفس التخصص أو في شعب أخرى يحبذون إعادة أو حمل شهادة بكالوريا ثانية أو ثالثة وحتى رابعة. هذا ليس هناك تغيير في هذا الشيء. يعني المترشح يسجل نفسه في السنة الثانية إذا كان حاب يعني يتحصل على نتائج أحسن في البكالوريا. طيب الآن لعملية التحضير لشهادة البكالوريا، ونحن نتحدث على تحضير الأسئلة بطبيعة الحال. العام الماضي كان فيه إجراءات استثنائية خاصة من أجل مجابهة ظاهرة تسريب الأسئلة وما حدث في الثلاث سنوات الأخيرة. هل في إجراءات جديدة فيما يتعلق بالتحضير لهذا الامتحان المصيري وامتحانات نهاية السنة بشكل عام؟ هو الامتحانات الرسمية يعني بصفة عامة يتم تحضيرها ابتداء من بداية السنة الدراسية. يعني تحضير هذه الامتحانات الرسمية في النهاية بدأت منذ بداية الفصل الأول في جميع المراحل، في جميع يعني الميادين، سواء فيما يخص التسجيلات أو تنظيم مراكز الإجراء، وكذلك اللجان المتخصصة في صياغة الأسئلة إلى غير ذلك. يعني العمل متواصل، وهناك أيام تحسيسية وتكوينية في هذا المجال لجميع المتداخلين في هذه الامتحانات الرسمية، سواء المراقبين أو المشرفين على مراكز الإجراء أو مراكز التصحيح أو الموسحين إلى غير ذلك. طيب عملية نتحدث لأنه أردت التركيز على هذه النقطة، لأنه دائما الحديث على في كل موعد امتحانات في السنوات الأخيرة عن تسريب الأسئلة، عن طريقة تأمينها وتأمين مسارها خاصة للولايات ربما البعيدة عن المركزيات وخاصة العاصمة. هل سيتم التعامل في المستقبل بعيدا عن مركزية مثلا طبع الأسئلة والمسارات الطويلة لنقلها، أم أن الوزارة ستبقى على نفس النمطية ونفس النمط؟ هو أن يعني كل الإجراءات اللازمة لضمان السير الحسن لهذه الامتحانات وتفادي تسربات المواضيع متخذة على جميع الميادين. وفي هذا الصدد يعني هناك قطاعات أخرى تساعدنا في ذلك، لأنها هي يعني من حيث تأمين وأمن هذه الاختبارات. ويعني في هذا الشأن يعني جميع الإجراءات متخذة، وهناك عمل متواصل ومشترك بين وزارة التربية الوطنية
وقطاعات أخرى لضمان السير الحسن للامتحانات الرسمية. طيب، في نقطة أخرى دائما تتعلق بشهادة البكالوريا، هي ظاهرة الغش. ظاهرة الغش في كل مرة كذلك الوزارة تخصص لها تقريبا نقاش كبير، وتخصص لها إمكانيات بيداغوجية وتقنية، حتى بما أنه العام الماضي تحدثنا عن كاميرا للمراقبة ومنع التلاميذ من إدخال الهواتف الذكية وبعض الوسائل التكنولوجية. الآن وزارة التربية ستعمل في هذا الإطار دائما في تشديد العنصر الرقابي في هذا الإطار؟ نعم، لأننا لابد نعطيه مصداقية لهذا الامتحان. يعني ما نقدرش نتصوروا واحد يعني مترشح ينجح في امتحان بطريقة غير لائقة. الغش يعني معروف هذا في المجتمع أنه لابد من محاربة الغش، وبالتالي هناك إجراءات صارمة في هذا الميدان، بما فيها عدم استعمال الهواتف النقالة، هذه الآلات يعني التي تسمح بالمترشح للاتصال بالغير في خارج مراكز الإجراء. هذه بصفة هذا لابد يعني كيفاش نتصوروا يعني تلاميذ اللي بذلوا مجهودات ويجوا الامتحان يعني يبذلوا مجهود باش ينجحوا بطريقة سليمة، وآخرين يعني يستعملوا وسائل أخرى باش نتحصلوا على نتائج يعني أمور يعني ما نقدرش نتقبلوها على لا تربويا ولا أخلاقيا. وبالتالي لابد من وضع إجراءات صارمة في هذا الميدان. طيب، دائما ماذا عن الإجراءات العقابية في هذا الخصوص؟ دائما الحديث عن الإقصاء 5 سنوات بالنسبة نعم، 5 سنوات للمترشحين يعني المتمدرسين، و10 سنوات للمترشحين الأحرار. هذا بطبيعة الحال يعني. كذلك نقطة أخرى كانت تسجل دائما في شهادة البكالوريا هي تأخر بعض المترشحين الذين يقطنون في المناطق النائية والبعيدة عن مراكز إجراء الامتحان، والكثير منهم كذلك كانوا يشتكون من مشاكل عدم توفر وسائل النقل، وأنتم على علم بطبيعة الحال بما يحدث كل سنة. هل فيه ربما محاولة لتدارك هذا الإشكال؟ هو الآن يعني على الأقل تنسيق مع الجهات المعنية. هي تنسيق موجود، يعني تنسيق موجود. يعني المترشح يعني على دراية يعني متى يبدأ الامتحان ومتى ينتهي. يعني حتى يعني نطلب من المترشحين والأولياء يأخذوا يعني الترتيبات يعني اللازمة ليستطيع أن المترشح يلحق الوقت في هذا الامتحان. يعني ما نقدروش يعني نخلو يعني باب مفتوح، كل واحد يلحق الساعة اللي يحب ويدخل في الامتحان. يعني ما يوليش امتحان، تولي يعني اضطراب وفوضى في داخل المراكز، ولا يمكن يعني التحكم في ذلك. وبالتالي يعني الأمور واضحة، وحتى في الدعوة يعني الموجهة للمترشح يعني الوقت الدخول يعني لا أتحدث عن ربما الذي يتأخر لسبب قد لا يكون منطقي. أتحدث عن إشكالات أو مشاكل تخص ربما فئات ليست كبيرة حقيقة، ولكن عدد معتبر من التلاميذ قد يكونون ربما بالعشرات لا يتمكنوا من الوصول إلى مركز الامتحان بسبب بعد مسافة مركز الامتحان وعدم توفر وسائل نقل. هناك العديد من المناطق النائية، المناطق الحدودية، التي في كل سنة يتم تسجيل هذا الإشكال. هو يعني هل في فتح مثلا مراكز قريبة من هؤلاء الممتحنين؟ مراكز مفتوحة يعني أمام يعني قريبة لهذا الممتحنين، وحتى السلطات المحلية يعني تبذل مجهودات لتوفير هذه الوسائل النقل، وكذلك فتح مراكز يعني يعني الإجراءات على مستوى المحلي. يعني احنا نطلبوا منهم باش ياخذوا إجراءات التي تسهل يعني تنقل هؤلاء التلاميذ، إما بتوفير وسائل النقل أو حتى يعني مراكز أو مؤسسات وين يقدر يعني يتم يعني اللجوء إلى يعني المترشحين يعني في الليل إلى غير ذلك. وبالتالي يعني نضمن يعني وصول هؤلاء المترشحين في الوقت. طيب، بناء على كل هذه المعطيات التي تعد نقاط في إعادة تنظيم شهادة البكالوريا في الجزائر، أكيد أنه هذا المشروع يحمل أهداف
يبحث على تحقيقها على المستوى المتوسط والمستوى البعيد؟ هل يمكن ربما الوقوف على أهم نقاط هذه الأهداف؟ نعم، هي أهداف بيداغوجية محضة. هو أنه لابد من إعطاء مصداقية لهذا الامتحان، وكذلك يكون امتحان يمثل يعني تخصص يعني المترشح، يعني كي يكون يحمل بكالوريا مثلا علمي، يكون يعني حقيقة لديه يعني الكفاءات من هذه الناحية، أو سواء فيما يخص الشعب الأدبية. هذا التنظيم الجديد يسمح كذلك بتثمين عمل التلاميذ خلال السنة الثانية والسنة الثالثة، يعني حتى يعني تكون عنده هدف وعنده فرصة طويلة لتحضير هذا الامتحان، وكذلك تثمين عمل مجالس الأقسام الأساتذة داخل المؤسسات، لأنهم هم اللي يصدقوا هم اللي عم يعطوا يعني العلامات هذه للتلاميذ، وهم اللي يصدقوا خلال المجلس على هذه النتائج، وبالتالي هذه النتائج اللي يصدقوا عليها اللي يقدموها هما، لأن تقييم تاع الأساتذة تؤخذ بعين الاعتبار في النهاية في النجاح المترشح في امتحان البكالوريا. طيب، أعود فقط إلى تفصيل الامتحان شهادة البكالوريا الكتابي. ذكرت بأنه اللغة الأمازيغية ستكون من بين المواد ربما الرسمية في مختلف الشعب. نتحدث عن اللغة الأمازيغية الآن، ونحن نتحدث عن تعميمها بالأساس في مختلف المؤسسات التربوية. هل سيتم ربما الامتحان فيها في كل ولايات الوطن، أم أنه في الولايات التي الآن هي تدرس فيها، ذكرت الوزير حوالي 20 و 22 ولاية حاليا؟ نعم، يعني يمتحن فيها التلاميذ اللي تسجلوا في يعني يدرسوا في هذه اللغة. يعني هذه اللغة يمتحن فيها للمترشح الذي درس هذه اللغة خلال مساره الدراسي، أي في الولايات اللي يعني الموجودة فيها، وكذلك التلاميذ يسجلوا نفسهم لدراسة هذه المادة. بمعنى لازال الأمر يعني اختياري بالنسبة إلى حد الآن، يعني هو اختياري، وبالتالي في هذا الصدد يمتحن التلاميذ يعني ليختاروا هذه المادة في خلال مسارهم الدراسي. يمكن أن نعرف ربما العدد الآن النهائي فيما يتعلق بتعميم اللغة الأمازيغية في ولايات الوطن؟ يعني الولايات حوالي يعني أكثر من 23 ولاية، ويعني يعني ما عنديش يعني عدد المؤسسات التربوية أو عدد التلاميذ، لكن هناك عدد معتبر من التلاميذ اللي يواصلوا دراستهم، يعني اللي يحبوا يدرسوا هذه المادة. طيب، في كل سنة ومع ظهور نتائج امتحان شهادة البكالوريا، في ولايات متفوقة، فيه ولايات تحصل على نتائج ضعيفة جدا، وحتى أنه المسؤولين على مديرية التربية في هذه المناطق أكيد أنهم يعاقبون، بما أنه المتحصل على النتائج الجيدة يجازون. لكن تحدث عن الجانب البيداغوجي، بعض المناطق تتحصل على نقاط متدنية جدا في بعض المواد. نتحدث مثلا على اللغات الفرنسية، اللغات الأجنبية، أو حتى بعض المواد الأساسية. هل فيه كذلك ضمن هذا المشروع لمحاولة استدراك هذا الأمر وتعزيز مثلا الأساتذة لمواد اللغات الأجنبية في بعض المناطق على مناطق، أو مواد أخرى في مناطق ولايات تعاني من هذا الإشكال؟ هو أنه يعني فيما يخص يعني المؤسسات التي تعاني من صعوبات للحصول على نتائج جيدة في الامتحانات بصفة عامة، وعلى وجه الخصوص في امتحان البكالوريا، هناك يعني برنامج اللي تقوم به وزارة التربية الوطنية بغض النظر على يعني إعادة تنظيم البكالوريا. يعني هو برنامج موجود حاليا، اللي هو متابعة جوارية لهذه المؤسسات ولهذه الولايات مع طاقم يعني التربوي الخاص بالمفتشين. يعني هناك هيئة التفتيش التي تقوم بتحليل نتائج الامتحانات الرسمية مؤسسة بمؤسسة، مادة بمادة، وبالتالي تصدر برنامج علاجي خلال السنة،
ويتم تأطير الأساتذة من طرف المفتشين على مستوى هذه المؤسسات التربوية، وبالتالي يعني هناك مساعدة وتوجيه لهذه المؤسسات من أجل تحسين مستوى هذه المؤسسات، وكذلك من خلال مشاريع المؤسسة التي يقومون بإعدادها. وهناك يعني بصفة عامة نلاحظ هناك تحسن مثلا في مادة اللغة الفرنسية اللي كنا نعيش في السنوات الماضية تدني النتائج، خاصة في امتحان شهادة نهاية مرحلة التعليم الابتدائي. هناك يعني تحسن من سنة إلى أخرى، يعني بدينا نشوفوا يعني الآثار يعني تاع كل الترتيبات البيداغوجية التي هي في حيز التنفيذ على مستوى الميدان. طيب، وزارة التربية كذلك الآن هي تبحث عن إدراج بعض اللغات الأجنبية إلى جانب اللغة الإنجليزية والفرنسية، اللغة الصينية وكذلك التركية في النموذج أو في البرنامج البيداغوجي الدراسي. كيف تستشرفون ربما تقديم هذه اللغات في المؤسسة التربوية الجزائرية، وما الذي تهدف إليه الوزارة في هذا الإطار؟ هو أن يعني قطاع التربية والمنظومة التربوية متفتحة على اللغات الأجنبية، ويعني هناك يعني مشاريع في فتح هذه اللغات من أجل تدريسها في المؤسسات التربوية. وهذا يعني مشروع يعني لابد من تكوين أساتذة وتوفير يعني الظروف الملائمة، وهذا يعني حنشوفوه في كذلك في إطار الملف الخاص بتقييم مرحلة التعليم الثانوي التي سيتم يعني فتحه عن قريب لإعادة النظر في بعض يعني الجوانب المتعلقة بهذه المرحلة التعليمية. طيب، كان فيه دراسة كيفية إدراج هذه اللغات وفي أي مستوى دراسي؟ هي اللجان راهي تخدم، يعني اللجان يعني راهي تقوم بأعمال يعني مهمة، وكذلك لدينا المجلس الوطني للبرامج، وبالتالي يعني هناك عمل مكثف في هذا الميدان، ويعني في الوقت المناسب يعني نطلعوا عليه إن شاء الله. على كل حال أترك ربما لكي كلمة أخيرة في هذه الحصة، أكيد تتعلق بشهادة البكالوريا وتتعلق بما يحدث في قطاع التربية خاصة، وأنتم ربما الآن في مواجهة ما يعرف بإضراب 21 جونفي من قبل النقابات، وهذا الجدل الحاصل في كل مرة مع تمثيلات النقابية. هو الشيء اللي حبيت نقوله هو أنه فيما يخص نعود نولي البكالوريا، ليس هناك تغيير فيما يخص دورة 2019 ولا في دورة 2020 كما قلت. يعني دورة 2021 هي ستكون أول، لكن نتائج السنة الثانية في السنة الدراسية 2019 و2020 ستحتسب في البكالوريا. أنا فيما يخص يعني ما تقدمه بعض النقابات، احنا سياسة واضحة منذ البداية، هو أن مجال الحوار مفتوح، وحتى هذه الأسابيع يعني هناك لقاءات دورية مع النقابات لدراسة جميع النقاط، سواء على مستوى مديرية التربية أو على مستوى الوصاية. وكذلك أنا أشجع التلاميذ وأشجع الأساتذة كل الطاقم التربوي في مواصلة المجهودات المبذولة، لأن يعني بذلوا مجهودات كبيرة في هذا الفصل الأول، وإن شاء الله نتمنى يعني رغم النتائج الضعيفة جدا. لا أنا لا أنه هكذا حتى وصفتها وزارة التربية، يعني النتائج كانت ضعيفة. لا أنا اسمح لي أخي أصحح هذه المعلومة. فضل. أنه النتائج ليست ضعيفة، بما أن أكثر من 86% من تلاميذ المرحلة الابتدائي تحصلوا على المعدل،
وأكثر من 66% في التعليم المتوسط اللي تحصلوا على المعدل، وأكثر من 63% اللي تحصلوا على المعدل في التعليم الثانوي. وهذا كبداية في الفصل الأول هي نتائج مرضية، وصحيح أنها غير كافية، هذا نعم، ولكن ليست ضعيفة. وبالتالي في هذا الإطار يعني نشجع الأساتذة، وهناك برنامج يعني تم إعداده منذ الأسبوع الأول من العطلة المدرسية، يعني هناك مبادرات، ونشكر يعني اللي قاموا بهذه المبادرات على مستوى الميدان، المؤسسات التي فتحت أبوابها للتلاميذ والأساتذة اللي رغبوا باش يتكفلوا بهذه التلاميذ اللي كانت عندهم صعوبات في بعض المواد خلال الأسبوع الأول، إضافة إلى المعالجة البيداغوجية التي تنظم خلال السنة الدراسية بصفة عادية. طيب، في خطة لمواجهة إضراب 21 إضراب النقابات، أم أنه كما قالت الوزيرة بن غبريت هذه النقابات ربما هي الآن غير متفقة وإشكالها هو فقط تسيير أموال الخدمات الاجتماعية؟ هو يعني كما تفضلتوا يعني الأمور راهي واضحة وش يتصرح به النقابات. احنا الشيء المهم هو أن باب الحوار مفتوح لجميع النقابات، ولأنه الخوف على الموسم الدراسي بعد الدخول الذي كان مستقر وكان ربما هادئ، يعني الآن الأولياء والتلاميذ يتخوفون منهم، لأنه في منتصف وإحنا من جهتنا على مستوى وزارة التربية الوطنية نعملوا ونبذلوا جميع المجهودات باش تمر الأمور عادية وتكون سنة هادية، وعلى هذيك يعني ناديو بالهدوء والتشاور والحوار لمعالجة القضايا المطروحة. شكرا جزيلا إذن السيدة سامية ميزايم، مديرة التقويم والاستشراف بوزارة التربية الوطنية، على حضورك معنا وتقديم هذه التفاصيل. شكرا لكم للاستضافة. بهذا مشاهدينا نأتي إلى ختام هذا العدد من برنامج مع الحدث. متابعة طيبة لبقية البرنامج.